أشتهي، كم اشتهيت، كم أدمنت رسم شهوتي حتى أنام، كم قتلت أحلامي القصارى حتى لا أزيح على خد أمي. كم اشتهيت الستار، كم كتمت صوت محطات الحنين، وكم عطلت مواسم الشمس وسفر الماء لعاهة أن ألوذ بحلق الحمام، وأطهر جسدي برضاب التي لها ثغر عسير. وأشتهي مزيجا من ذاكرة أمي تحت أنسام زيتونة لا تنام. أشتهي قصيدة ترد أنوثتي إلى معبدها، تصلي على جسادة المتقارب شساعة الوصايا. لكن شهوتي مزقها النوم داخل الجملة، وجرح الشهادة في مشهد على الغيم يصلي، وبسمة هدهدها الجوع فوق سطح الأمان. وأشتهي حرفا يصطادني قبل الضباب، وجملة تغوص تغسل وجهي على ضوء من أضرم النار بزورق يبحث عن شروق يوقظ الأسئلة. أشتهي. كم أشتهي لكنني لا أريد. أشتهي ماء برائحة مريم، ترتيل قصائد غياب القمر. وأشتهي صرخة تركض وراء السؤال، وطفولة تراقص دمعتي في سلال الجواب. أشتهي. وكم مرة اشتهيت وأدمنت شهوتي مثل امرأة حبلى بالغبار، أرى طفلي في جوف العقيدة. كم اشتهيت لكنني لا أريد. أشتهي غيم حرف على أفخاذ المواسم، أشتهي احتراف نهد في ظل القصف بلا مواعيد. وأشتهي قدورا بلحم المدافع وكفنا من تراب الشام العتيق. وأشتهي صورة مع حجر نقشها في القلب رفيق. أشتهي ولكم ألا تشتهوا مثلي. الشام تعانق بيروت، والعراق حبلى بما اشتهيت. أشتهي مناجق تدك القوافل ورحلة القتاد وسبء قوس قزح. وكم مرة اشتهيت أن يأتيني الموت على نقر بقايا غروب على سفح شهيد. أشتهي مجانق تدك القوافل ورحلة القتاد وسبء قوس قزح. وكم مرة اشتهيت أن يأتيني الموت على نقر بقايا غروب على سفح الشهيد. أشتهي. كم اشتهيت، كم أدمنت رسم شهوتي حتى أنام، كم قتلت أحلامي القصارى حتى لا أزيح على خد أمي. قصيدة للشاعر التونسي محمد الهادي الوسلاتي.